السلام عليكم. شركة مطر لتصنيع الماكينات قوالب الصاج. في عندي هون مجموعة قوالب، قوالب تثقيب، قوالب تطعيج، قوالب دق ماركة على الصاج، قوالب كافة الارتفاعات بكافة الأحجام، جودة بالتقصية مع قياس قساوة المعدن. المعدن سيكا 45 2379. قوالب على التجريب، قوالب ما بنسلم القالب إلا يكون مجرب، ونفرجي النتيجة للزبون بعدين بنسلم القالب يعني. العنوان تركيا، ولاية قيصرية، أورغانيزا صناعية بلقاسية. وأهلا وسهلا بالجميع.